السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم فيديو جديد من بيم. العروض اليوم الجمعة. كما كتشوفوا لقيت هاد الزليفات هادو بال bol ديالهم، صراحة زوينين. وهاد النوع هادو زليفات عاديين غير طبيصلات، هادو الثمن ديالهم 100 درهم والاخرين الثمن ديالهم 120 درهم. هادشي اللي لقيتهم كاتبين حيت مع كانت السلعة مرونة ما عرفناش يعني واش هي ولا لا، ولكن شفت نفس الاسم. فهانتوما كما كتشوفوا هنايا ما لقيت حتى شي حاجة من داكشي اللي كاين اكثر في التصاور، بحال البراد والطاجين. صراحة ما لقيتهمش، قالوا تباعوا الله اعلم. هادو ما دايرين 24 درهم والكبير ديالو داير ب 29 درهم. كما كتشوفوا زوينين. كاينه هذه ديال الفرماج زوينة دايرة 30 درهم، اللي كتقطع الفرماج، سهلة الاستعمال، صراحة زوينة. هنا كما كتشوفوا كاين هذا ال pack هذا داير 100 درهم ديال الحمام. ندوزو عاوتاني نشوفوا هنايا هاد السوينيات، هاد جوج دايرين ليهم 80 درهم. ثمنهم زوين هكا، تيبقاو غير ديكور الحلوة. كاينه هاد العصاره هادي دايرة 100 درهم، زوينة. نتوما كما كتشوفوا هنا حليتها لكم باش تعرفوا هكايا على المنتوج كي داير من الداخل. نتوما كما كتشوفوا زوين، راه فيها اللوينات، فيها الصفر والاحمر. هذا الطاس ديالهم كبيبر كيهز تقريبا. هنايا غادي ندوزو نشوفو هاد آلة الطبخ ديال البخار دايرة 175 درهم. وخلاص هادو ما دايرين ما بين 24 59 درهم. السوينيه ديالهم 59، الطبيصله الدايرين اللي كتحط عليهم الحاجة السخونه دايرة 24.90. كما كتشوفوا كاين هاد ال pack هذا حتى هو اللي وريتكم داير تقريبا 70 درهم. صراحة زوينين هكايا، فيهم set مجموعة باش تتهناي الا بغيتي تصاوبي باي حاجة كتلقايها صافي. وهادو هما ديال الملابس الداخلية. وهاد ال support اللي كتحط عليها الحاجة السخونه او المناديل، انا صراحة عجباتني الحاجة السخونه ماشي المناديل. ايوا كما كتشوفوا عاود هادي دايرة 40 درهم، هادي ديال الفراشط والمواس كما كتشوفوا. هنايا راه كان كلشي كيطيروا بهادشي غير اللي بقى شوية. هادي كما شفتوا راه باقيين موجودين اللي كيحطوا عليهم مواعن. هاد ال moule السيليكون هو اللي عجبني داير 34 درهم، زوين. ما عرفتش واش غادي يصدق الحاجة ولا لا. هادو ما كما كتشوفوا ثمنهم 24 درهم. كاينه هذيك القلايه حتى هي نجيكم نوريها لكم، حتى هي عجبتني وحمقتني حتى هذه زوينة، كطحن لكم الحاجة وكتصفيها كتخرجها زوينة، دايرة 250 درهم. انا عجباتني بزاف. كاينه هاد الكوكوت هذه دايرة 549 درهم، كما كتشوفوا من الداخل كي دايرة. زوينة ما بيهاش. المهم اللي كيعجبو داك النوع، انا كيعجبني الحاجة تكون inox. هنا كما كتشوفوا لقيت غير الغطايه ما فيها والو. كاينه هاد السوينيه هادي دايرة 80 درهم، صراحة ثقيلة وزوينه، انا عجبتني. عاود كاينه بانيني دايرة 399 هاد النوع، وكاين نوع اخر داير قيله 250. كاينين جوج انواع اللي لقيت تما. وهادو هما العروض شوية اللي لقيت لهاد النهار. وبانت لي الزيت رخيصة دايرين ليها 43، صراحة جاتني رخيصة مخفضين ليها الثمن، الناس خداو منها بزاف صافي. وكاينين عاوتاني هاد الكويسات هادو 70 درهم، ولكن راهم زوينين غلاضين، داك النوع غليظ ماشي زعما خفافين، زوينين هكا يجيو لل dessert ولا شي حاجة فحال هكا. نتوما كما كتشوفوا كل بيم وكيبقى هكايا شنو فيه. هنايا لقيت غير هادي دايرين ليها 79 بحال هكاك صافي. وهاد الطنجره هادي حتى هما راه باقيين، هادو راه كانوا من العروض ديال شحال هادي، هي وهادي ديال العطريه كما كتشوفوا دايرة 99 درهم. صراحة ما نقصوش ليهم في الثمن، خلاو ليهم الثمن هو هو وصافي. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo هادي، وكنتمنى يكون عجبكم la vidéo، وما تنساونيش من التعاليق الزوينة. ولا بغيتو اي حاجة نصورها لكم خليو ليا les commentaires باش نعرف الحاجات اللي كتبغيوهم مثلا كيفاش باش هكا نبارطاجيهم معكم ان شاء الله. وكما كتشوفوا هنايا راه هادو ما لقيتش صراحة الثمن ديالهم، على وديت كان كلشي مخربق ومع الناس كيجيو بزاف داك الصباح، يعني ما عندكش كديري تشوفي. هذا ديال البيم ديال سلا ديال حي كريمة، هادشي اللي فيه. المهم فيه شوية ما يدار. كما كتشوفوا انا عجبتني هاد الشبيكه هادي، ولكن لقيتها مهرسه للاسف. وهذه كما بارطاجيتها معكم ديال الماكلة وصافي. المهم كنتمنى يكون عجبكم la vidéo، شكرا لكم.